كلمة شرارة تحسها كتشوي الكلمة، كلمة معبرة كي إيه. وين كنا وين صبحنا. ولا خوف بعد اليوم. كنتوا تتصوروا رئيس جمهورية، رئيس جمهوريتنا نحن يلبس برنوس ابو قلب. عيب نفهم هذا. صحيح بعد جاتها شوية فيضانات واعطيناها طرح سباحة حره وضربنا ski. اما normal الحكومة هذه نحبها انا على الاخر. انا قلت لكم كنتوا تتصوروا الاسعار باش ترخص اكثر من هكا؟ البنان ارخص من الفلفل ابو قلب. الكيلو بنان ب2000، كيلو فلفل ب2200. وين كانت هذه؟ كنتوا تصوروا تونسي يطلع فوق المونجينا بتاع l'avenue؟ كنتوا تصوروا تونسي يدور بسلاح هكا تقولش علينا في شيكاغو؟ شيخ برجولية محتفل بهالعيد هذا. كنتوا تصوروا واحد باش يضعف اكثر من هكا من الشر والجوع؟ ها ليه هي تحب تعمل لنا ريجيم خاطر قال لك السمنة ماهيش باهيه. اخويا شيخ انا كيما قلت لكم هاي عملت لنا سنة ريجيم عوايم اخر تشوفوا المساجات. انا مع بعضنا. كنتوا تتصوروا كان في كنت تتصور باش تذوق علوش رومانيا ولا حليب سلوفينيا. انا راني من قبل نبدا نتفرج في سلوفينيا TV، وين يحطوا فك لحد الرياضي بتاع سلوفينيا TV يحطوا ال publicité بتاع الحليب، نبدا نقول يا ربي ان شاء الله يجي نهار زعما ونذوق منه يا اخي ذوقته لي. والله العظيم تعرف الحكومة هذه غير تشهى وبر. انا برجولية هاي تسمع في شيء حلوة حمصية بتاع سنغافورة وباكو ديمقراطية من امريكا وشوية كرامة في ساشيات من سويسرا ودبوزه حرية تعبير تاع فرنسا. نحب نفهم انا شكون كان يتصور سليانة تولي البلاد الاولى في استيراد الحجر ابو قلب. يا خويا محلاها الحكومة الشرعية هذه عالمية، عايشين في ظل الحكومة الشرعية. اكون تشوفوا فيا وليت طب ذلالش انا من ظل الحكومة الشرعية. وكيما قال شكسبير عريان وشيخ بالثورة. محمد العربي الماجي، صالح جديد. قبل ما نحكيو على الفيلم نتاعك، وقتاش قررت تدخل السينما؟ بعد.